منو شعلان ابو جون؟ قائد ثورة تشرين. واحد كان بالحلة. هذا سعد الحلي. منو بعد ويا شعلان ابو جون بثورة العشرين؟ رعد الناصر. اسويها صدق. يا سنة صارت ثورة العشرين؟ 2014. خل اروح بس ادق بالمايك على راسي وارجع. بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة. منو هذا شعلان ابو جون؟ ما اعرف، بس هو شخصية وتاريخ، رئيس عشيره او هيك شيء. سامع بشعلان ابو جون؟ لا. ابد؟ شعلان ابو جون. شعلان ابو جون؟ اي. ما سامع به. شعلان ابو جون. هسه فات منا، ما شفته؟ شفت انت؟ شعلان ابو جون. ما تعرفوه؟ هم ما اعرف. شنو هاي؟ ايش دا ياكلونه بالحصة؟ شعلان ابو الجون اللي هو قائد ثورة العشرين. هو اللي قام بثورة العشرين. منو بعد وياه؟ ما أعرف جماعته بس. العقداء الأربعة سامعين بيهم؟ اي. من ضمنهم احنا ثلاثة. محمد فاضل عزيز وعلي حسين حامد صبر وحسين احمد ومحمد عصام. صدق تحكي؟ انا مصطفى نادر. مصطفى نادر. وبلبل وباهر ومحسن. خلينا نطشر البنات هنا. جيتكم، لا تطلع، تعال تعال. زين، يا سنة صارت ثورة العشرين؟ 14 تموز كانت. وانا بالقوة جاني الدوام انه تسالني سؤال. ما كانوا موجودين من صارت الظاهر، يعني طالعين كنتوا؟ ما اعرف للاسف والله بالضبط، بس هي انطلقت من الناصرية، هي مشهورة للناصرية. هي بالعشرين، هي ثورة العشرين، انا بالعشرين. ليش صار عصبيتك؟ حبذا تسال اهل الاختصاص. ثورة العشرين؟ لا، مو ب 2014. تعرفين علي الوردي؟ اول مرة اسمع به. أول مرة تسمعين بعلي الوردي؟ هاي لازم نضيف هذيك الحلقة. زين، حمورابي. اي، مؤلف سلسلة حمورابي ببابل. مؤلف سلسلة حمورابي؟ 1920. 1920. ليش الطلاب ما يعرفون ثورة العشرين ولا يعرفون شعلان أبو جون؟ شنو السبب برأيكم؟